الناس اللي تيعاملوا مع مختلف الفئات المهنيه جلود ما تيتكلموش ويتكلم عنهم كثيرا. راه اقسم لكم لولا المسؤوليه، الاحساس بالمسؤوليه وحب البلاد هي اللي كتجيبنا باش نجتهدوا. ولذلك احنا متقاسمين، عندنا هذا خاصيه مشتركه. انا الان يعني واحد السعاده كبيره اللي شعرت بها البارح وشعرت بها اليوم ملي كنشوف الاخوان ديال اطباء الاسنان، اللي جاي من وجده، اللي جاي من اكادير، اللي جاي من قنيطره، اللي جاي من طنجه، اللي جاي من جميع المدن. احساسي كان جد كبير جدا ملي كنشوف انه كاين اساتذه كبار من طراز كبير معنا العميد السابق في كليه طب الاسنان، معنا اساتذه، معنا اطباء اسنان من معيار الثقيل، معنا شباب يعني كشكول. انا كنعرف عدد كبير منكم، الكشكول ديال هذا الحضور هذا راه كيعكس واحد الرغبه كبيره اللي الحمد لله بالنسبه لي انا واحد المكسب ايجابي داخل الهيئه. انا كنشرفوا على 7 ديال الهيئات المهنيه. انا هذا الصباح كيتصل بي المدير ديال الادويه وانا في الطريق من اجل باش نعالجوا المشكل ديال الوضعيه اللي هي شويه متوتره بالنسبه للصيادله. تيقول لي الله يكثر خيرك خصنا عاجلا نديروا اجتماعات مكثفه من اجل باش نقلوا التجربه الناجحه ديال اطباء الاسنان اللي يفكوا بها نفس المقاربه المنهجيه اطباء الصيادله. وهنا مش جينا بالمزايده، ولكن كنت بغيت الاخ الجاي ما يوقفش عند وين المصلي قبيله ملي كنتكلم على المجهودات البليدويي او المرافعه اللي كانت ديال الفيدراليه في الايام الاولى قبل النزاعات اللي وقعت. كنت بغيتو يكمل هذاك المشوار باش يعطي الاخوان اللي ما كانوش عندهم نفس المعلومات يعطيهم الصوره كامله. انا غنكمل الصوره باختصار في 3 الكلمات. مباشره من بعد ما وقع الازمه كتعرفوا بان دارت لجنه خاصه. هذيك اللجنه الخاصه عملت خلال 5 سنوات وفق مقاربه شروطيه فيها 9 ديال الناس منكم، من مجموعه ديال الاخوان اللي كنحييهم وكنشكرهم على التضحيه ديالهم. في خلال هذيك ال5 سنوات دار المراجعات توضع القانون اللي احنا حاضرين اليوم به، اللي النتائج ديالو الايجابيه ان المشكل ديال الهيئه تفك بصفه نهائيه ما بقاش، واللي عندنا نفس هذا المشكل عندنا في هيئات اخرى، واللي ان شاء الله تجربتكم غنقلوها لهيئات اخرى. 1 2 لا نومنكلاتور دي زاكت بروفيسيونيل ديال 77 استطاعت اللجنه الخاصه واستطاعوا الاخوان لي بروفيسيونيل ديالكم باش واحد الجهد كبير جدا باش تراجعات هذيك لا نومنكلاتور اللي تنقل لو كوفيسيون ديال 6 دراهم ونص ل 12 درهم ونص و 17 درهم ونص بالنسبه لي زاكت بروتيز. تدارت انتخابات نزيهه، ما يقدرش شي واحد الان، وهذه الحمد لله اللي في طب الاسنان في المراحل 3، لا من الفتره ديال اللجنه ولا الفتره اللي ترأس فيها السي جواد الهيئه ولا الفتره اللاحقه السي بنشلول ولا الفتره ديال الاخ دكتور جيران. هذه الفترات كلها لا يستطيع ان ينازع احد اليوم بان اطباء الاسنان ينظمون انتخابات حره شفافه على القواعد ديالهم. هذا بالنسبه لنا حنا ما تنساوش، انتم مهنيين، يعني كاين تدافعات وكاين رغبات وكاين تطلعات، ولكن حنا ما تنساوش بانه الهيئه كتسير واحد الرفيق عمومي اللي هو مسؤوليه الدوله اللي فوضته لواحد الهيئه، ودروكا تعطى اطمئنان 3 شهور رضا مع الدكتور جيرار وصلاح الدين والدكتور اللي خدموا دكتور حجيران اللي خدموا خلال 4 شهور هذه ولا 5 شهور من اجل ايجاد ضبط المساطر والقواعد لا نورماليزاسيون ديال لي دوكيومون واللو ترونسفير ديال لي دوني ولي فيشي ديالكم كلكم ديال 3600 ولا 3700 اسنان، من اجل باش خلال الشهور الجايه ان شاء الله غادي الهيئه تولي هي اللي كتسلم الرخصه اي واحد بغى يدخل، يعني بحال ان ترونسفير ذات الدوله لفائده الهيئه من بعد ما تدار لان الهيئه الان اصبحت ناضجه فيها ناس مسؤولين وقواعد اللاعب بخلافات كاينه، ولكن كلنا كنقلبوا على واحد المصلحه مشتركه ديال المهنه. هذا راه ماشي الاخوان نتوما كتعتبروا ربما ما كتقدروش، حنا كنشوفوه داخل الصوره العامه
ديال الدول، وهذا بالنسبه لنا حنا ايجابي. وانا شخصيا مع مدام اسحاق ومع الاخوان ديال وزاره الصحه ومع السيد اللي هضر معايا البارح السيد وزير الصحه في هذا الموضوع عاطيين واحد الاهميه خاصه لانجاح هذه التجربه. ننتبهوا المسؤوليه ماشي مسؤوليه الدوله، مسؤوليه المهنيين كذلك. وهذا الشيء علاش رئيس الحكومه البارح قال الجمله ديال ان المهنيين خصو يعتمدوا على انفسهم ويكونوا مسؤولين هما على المهنه ديالهم. راه تيتكلم عارف شنو كيقول انطلاقا من المعلومات اللي كنعطيو وانطلاقا من الصوره اللي كنصور. هذا غير واحد القوس بغيت نفتحو باش نتكلم على المحور اللي تنشرف الدكتور ستير في رئاسه الجلسه فيه اللي كيتعلق بالاطار القانوني المرجعي. انتبهوا معايا الاخوان لجوج ديال النقط. النقطه الاولى هو ان طبيب الاسنان هذه مهنه حره، اولا حره كتمارس كمهنه في القطاع الخاص بصفه اساسيه، وكتمارس بصفه تكميليه في القطاع العام. القطاع العام يعني قطاع الطب المدني وقطاع الطب العسكري، بالاضافه للمراكز اللي هي ملحقه بالكليات ديال طب الاسنان في كل من الرباط والدار البيضاء، واللي هي الهدف ديالها بالاساس هذه المراكز ماشي هي المنافسه ديال اطباء الاسنان. المراكز راه الدكتور حميش معنا حضر اللي شرف على اللبنات الاولى مع الدكتور جدال في الفتره اعتقد 87 88 كنت انا مسؤول في التعليم العالي انذاك، كان مشرف على المباريات ديال لاسيستانا ولاغريغاسيون وميتريز لاسيستانا. في هذه الفتره كانت هذه المراكز هي القيام باش ما يبقاش التكوين فقط نظري، يكون هناك تكوين عملي تطبيقي فيه لي طرافو براتيك لي طرافو ديريجي ستاج اكسترا. هذه الجوانب هذه باش تكون هناك تكميل. انطلاقا من هذه الفتره الان المغرب حقق واحد النقله نوعيه، والان استطاعوا نقولوا بانه عندنا مهنه ديال اطباء الاسنان كتكون من 3700 طبيب في الاسنان، في الوقت اللي في 87 كان عندنا واحد 250 نقدروا الاخوان ب 300 250 طبيب الاسنان، اغلبهم 90% فيهم من حملات الشهادات الاجنبيه. فاذا نقدر نقول بانه كاين الان طبيب ديال الاسنان وطني خريج الجامعه والمؤسسات الجامعيه الوطنيه بدبلوم مرجعي وطني، ما تنقصش من القيمه العلميه ديال الشهادات اللي كانت تتسلم من دول اجنبيه فرنسا تونس اسبانيا الى اخره. ولكن انا افتخاري هو بالمجهود اللي بذلوا الطاقم ديال اما في اطار المساعده التقنيه انذاك او الطاقم ديال الاساتذه اللي شرفوا على تكوين هذا الجيل الان اللي طلع. هذا السياق هذا اشنو تيفترض اننا نوضع واحد الاطار قانوني مواكب اللي كيأثر جميع العمل ديال طبيب الاسنان. وإلا جينا بغينا نقلصوا بكيفيه دقيقه جدا نرسموا هذا الاطار، بغيت الاخوان كلهم تكون عندهم الصوره اللي عندي تكون عندهم كذلك واضحه. فيها ثلاثه ديال الجوانب الاساسيه. انا ملي كنبغي ندخل كطبيب اسنان باش نعمل تيخصني نفهم بان عندي واحد الاطار قانوني كنخدم فيه. هذا الاطار كينظم اولا شروط ولوج هذه المهنه، شنو هي الشروط اللي خصها توفر ليا باش نمارس هذه المهنه، كيفاش غنمارسها، اشنا هو الاطار القانوني اللي غنخدم فيه، شنو هي علاقتي بالزبون ديالي، شنو هي علاقتي بالهيئه اللي كننتمي ليها وبالنقابات اللي انا عضو فيها، وعلاقتي كذلك بالمحيط اللي كنشتغل فيه بالخصوص اداره الضرائب، العلاقه الكرائيه بصاحب المحل، الزملاء ديالي كذا، علاقتي بالقضاء في حاله وجود نزاع، علاقتي الى اخره. يعني راه كاين واحد الاطار قانوني خص اي واحد منا يكون ضابطو عارفو وعارف المكونات ديالو ويساهم في التطوير ديالو. مزيان. حنا ما غاديش نعاود نرجع للتاريخ، راه حنا كاتبين هذا الشيء في لو بولتان يمكن نعاودو نرجعوا عليه، ولكن حنا تنقولوا بانه تقطعت واحد المرحله فيما يخص المراجعه ديال الاطار القانوني ديال طب الاسنان. انا اقول بان 50% المتعلقه بالجانب التنظيمي، باش نكونوا واضحين، كاين جانب تنظيمي وكاين جانب
المهني كوتي اورغانيزاسيونيل اي لو كوتي دو ليكزارسيس. الجانب التنظيمي اعتقد اننا نجحنا فيه لحد الان. دابا الهيئه كاين القانون ديال واضح، كاينه مجالس، كاين انتخابات، كاين تنظيم داخلي، كاين كوميسي لو كونت ما تنساوش، حسابات الهيئه ولات خاضعه لسميتو هادشي كتبنا في القانون. كاينه جموع جهويه، كاين تقارير خصها تدفع يعرفوها اطباء الاسنان على مستوى الجموع الجهويه، كاينه جموع انتخابيه خصها تدار، كاينه قوه اقتراحيه ان الهيئه عندها مسؤوليه تقدم الاقتراحات ديالها لاجل تطوير المهنه، انها تراقب العمل ديال المهنه من الناحيه المدنيه، كاينه يمكن لها تدافع على كل ما يمس المهنه امام القضاء، هذيك سو كونستيتوي بارتي سيفيل. المعنى ديالها هو ان وقت ما طرحت قضيه تتعلق بطب الاسنان، بمهنه طب الاسنان، بالدفاع عن هذه المهنه، يمكن للهيئه ان تنصب نفسها، تمشي حتى هي تدفع لدى رئاسه المحكمه وتدفع تطلب التنصيب ديالها كطرف مدني للدفاع عن شرف المهنه وعن حقوق المهنيين فيها. هذا امر الان ما بقاش فيه نقاش. الجانب الثاني في هذا الجانب التنظيمي هو الجانب المتعلق بليزاكت، ليزاكت لا نومونكلاتور. لا نومونكلاتور الان درنا واحد المجهود كبير جدا باش الان تطورات ولات نومونكلاتور اكتواليزي، ولكن هذا النومونكلاتور تعرفوا هذا عمل اجتهاد متواتر خصو باستمرار يتم التحيين ديالو ويتم الجواب على المشاكل اللي كتطرح هذا النومونكلاتور باستمرار. ما كاينش شي حاجه قران مقدس، كاين عمل من 77 حتى ل 2005 ياك سي ديالها 2005 ولا 2006 2006 فاش رجعنا للنومونكلاتور، يعني من بعد 30 سنه. الان تيخصنا ندير واحد التقييم من بعد 5 سنوات باش نعرفوا شنو هي الاشياء اللي خصها تتعدل واللي تنقص واللي تزاد واللي تنقح، لانه كان عمل اجتهادي جماعي اللي ساعدونا فيه الاخوان في وزاره الصحه، انا كنشكرهم لان بذلوا معنا واحد المجهود استثنائي باش فيما يتعلق بالسومه، ولا الاخوان الطلانام ولا الكنوكس ولا الاخوان السنسس. هذا عمل يمكن الهيئه تقوم به في اطار واحد الاستشاره ديال الاطباء الاسنان كلها، وتوجد واحد البليدويه من اجل تنقيح بعض المسائل ولا تثير الاشكال، ولكن خطوه تدارت مزيان. أما الجانب المهني اشنو فيه؟ الجانب المهني فيه ثلاثه العناصر. واحد العنصر ما سمعتوش ما تذكر عليه حد اللي هو مهم جدا واللي هو القطب اللي كيشغلني انا شخصيا كمواطن، اللي هو جوده الخدمات اللي كيقدمها طب الاسنان، واشنو كيفاش يمكن نساعد طبيب الاسنان باش يقدم هذاك العمل ديالو مع الاحترام ديال المعايير ديال الجوده. هذا تيفترض لي غيد دي بون براتيك اللي الان ما فكروش فيه الاطباء. فكروا الاطباء تقريبا سنوات هذه وما خدمنا معانا باش استطعنا نصاوبوا لي بروتوكول دو بون براتيك اللي كيضبط لي جيست واللي تيخصك انت تقدم هذيك الخدمه. كاع لي جيست اللي هما زايدين ما عندك ما دير بهم، دونك لان فيهم تكلفه، فيهم ضياع الوقت، فيهم مجهود اخر اضافي، فيهم دواء كتعطيه انت ماشي ضروري كاع تعطيه، فيهم لو شوا واش نعطيه دوز انفلاماتوار ولا ندوز مباشره للانتيبيوتيك، فيه واحد البلعه ديال لار الكوتي دو لار دونتير اللي مفروض ان الاساتذه ديالنا في طب الاسنان والاخوان القدومين والناس اللي عندهم تجربه وعندهم مستوى تاهيلي كبير جدا تيخصهم تتكون واحد اللجنه اللي تبعد على مستوى الهيئه، اللي تبعد وحنا مستعدين نفتحوا الباب لكم مع الاخوان في وزاره الصحه مع لنا ومع الصندوق من اجل باش تضبط. لان الاخوان باش ما رفعنا الجوده ديال الخدمه، هذا هو جوهر المشكل، وخفضنا التكلفه. الصناديق والمؤسسات اللي كتحمل لاسورونس مالادي غتكون مقبله ومشجعه يعني باش تتخذ القرار وتدوز معكم ماشي هي لامبولاتوار، تدوز معكم لا بريزون شارج، تولي انت عندك اون فيزيبيليتي فينونسيير واضحه، لانه عندك تتعرف شنو هي الحصه ديالك في الدائره فين انت، وكتعرف بانه واحد المدخول مامن ليك. ما تنساوش هذه القضيه.
انه باش ما قدرنا نحسنوا حنا الجوده باش ما قدرنا نوصلوا لهذه النتيجه. الجانب الثاني واللي انا ما بغيتش نستعمل بعض الكلمات شويه جارحه، بعض الناس تكلموا على الفوضى وعلى كذا، لا هو ماشي فوضى، هو كاين اجتهادات. ملي كيكون الفراغ كلشي كيجتهد، وملي كيجتهد ملي الناس تجتهد بعض الاحيان الاجتهادات تكون صائبه، بعض الاحيان الاجتهادات تكون خاطئه. سنكون نتكلموا على الاشياء كما هذه. انا كنشوف هذا النوع من الاضطراب كاين في الممارسات المهنيه في ثلاثه ديال الجوانب. الاول هو السوق ديال السبيسياليتي، ها السبيسياليتي ديال 4 اسابيع فوطيل، وها السبيسياليتي ديال 4 سنين ولا ديال شهر ولا ديال دي اف اون اني ولا 2 زون. هذا الامر هذا انا شخصيا ما تنامنش بعمليه ديال التجريم والاعتراض والفوضى والغوات. لا القرارات تتخذ بالعقل، وإلا بغيتي توصل لنتيجه تخلي الانفعالات كذا ونبعدوا الارض. حنا عندنا هذه التجربه ربما يكون فيها واحد خير، لان عطاتنا صوره الان على الوضع ديال لي سبيسياليتي. كيفاش طبيب الاسنان، حنا بعد اولا من الناحيه القانونيه كنعترفوا بانه كاين طبيب اسنان عنده دكتوراه كنعطيه الرخصه ديالو. هذوك لي سبيسياليتي نتوما عارفين حتى او نيفو ديال لي دينوميناسيون ولي كلاسيفيكاسيون دي سبيسياليتي على ليشون انترناسيونال ما كاينش واحد القانون مقنن. اللي سمعتوا داكشي في الاف دي بحال اون كونفونسيون بيلاتيرال جينيرال تعطيك دي كونتور دي انسبيراسيون، كتعطيكش بريسيزمون تقول لك اودي هذا راه عالميا اللي معترف به هو واحد 10 ولا 15 سبيسياليتي. معناه خصنا ننطلقوا من هذا الشيء اللي مستوى دولي نستانسوا به، وهذاك الشيء اللي قدم الدكتور صلاح الدين مهم جدا، لانه كيعطينا صوره على ما يمارس في دول اخرى، كيعطينا واحد البنش ماركينغ واضح اللي تيمكن لنا نشكلوا لجنه ما بيننا وما بينكم وما بين وزاره الصحه لان معنيه، وما بين حتى الاخوان ديالنا اللي هما الشركاء الفعليين ديالكم في السي اس اس وفي كنوس وفي المناط، نجناو الشركاء ونسميوها لجنه ديال ضبط الامر ديال التخصصات وما نضيعوش الوقت. كاين عندنا حنا ديجا اللي كانوا موجودين اشنو معمول به بالنسبه للاطباء وشنو معمول به بالنسبه للتخصصات اخرى. يمكن لنا في القانون يمكن لنا نديروا واحد اللجنه اللي تسمى بحال الشكل كاين في هيئه الاطباء، دايرين لجنه اللي يسموها لا كوميسيون سوبيريور ولا كوميسيون تكنيك دي سبيسياليتي، وداك لا سبيسياليتي اللي ريكوني كيعطي عليها الرئيس ديال الهيئه واحد القرار وتيقول فلان طبيب كذا كذا، ونوليو واحد جميع من يستانسوا بنفسه انه عنده اون سبيسياليتي في واحد المجال تيمكن يتقدم هذيك اللجنه الطلب ديالو وتيتداروا اون ريكونيسونس اون ايتود وكتعطى اون ديسيجن على هذيك السبيسياليتي. سي با فاسيل دو لو فير، سي ان اكزرسيس تري ديفيسيل، لان خصنا نحددوا فيه قواعد اللعب ونحددوا فيه ان ريفيرونسيال بالنسبه لهذيك اللجنه. هادشي اللي نخدموا فيه كيفيه عاديه ما طرح حتى مشكل عندنا تجربه فيها، ولكن تيخص الهيئه الان، هذه مسؤوليه الرئيس ديال المجلس الوطني ورؤساء المجالس الجهويه والمكونات كلها ديال الهيئه باش يقدموا ان بليدوي في هذا الطرح. غادي تساعدنا باش يمكن لنا نضبطوا هذا السوق اللي فيه اضطراب كبير جدا. لان انا شخصيا كنمشي هذه كنميز بالنسبه لي انا المرجعيه الوحيده اللي كنعترف بها هي اللائحه السبيسياليتي اللي مديره بقرار ديال وزير الصحه في كليه الطب. كنت نخدم عليها من 87 88 مع السي حمبيش ومع السي جداد دي دويان لا فاكولتي. ملي كيبغي يجي يدوز كونكور ديال شي واحد في شي تخصص تيخصني انا ديك اللائحه، وهما كانوا ديك الساعه كون دي دويان هما اللي كيقوموا بالاعداد باقتراح هذيك لا سبيسياليتي وتيحددوا ليها لي موديول ديالها ولي كومبوزونت دو فورماسيون ديالها. انا بالنسبه لي الان عندي طبيب الاسنان، يعني بحال خصنا ننتقلوا الان لواحد المرحله في التاريخ ديال هذه المهنه من مرحله طبيب الاسنان العام او لو ميدسان جينيراليست جينيرال اللي خصنا نفتحوا ليه الباب يكون هو لا بورت دونتري، ومن بعد كاين طبيب الاسنان المتخصص في واحد المجال
كريميناليزي سميتو، نطلقوا واحد المقاربه على اننا في واحد البلاد طبيب الاسنان طب الاسنان فيها بدا عمليا ولا سميتو حتى 87 حتى تاسست المؤسسات الجامعيه، وحتى بدا التكوين الجامعي المغربي. عاد بدينا كنقولوا الان دابا عندنا جيل ديال هاد الاطباء الاسنان، وسنعاودوا ننتقلوا للمرحله المواليه. بغيتكم انا تمشيو معايا على باش الانسان يكون عنده واحد التصور واضح وغادي في واحد لافري دو غوت كلار. الجانب الثالث تنتكلم الان على الجانب المهني، دابا الجانب التنظيمي في التيتو. الجانب المهني هو اللي كيهمني باش نجي للسؤال الرئيسي اللي تنجتمعوا حنا عليه. الى جانب هذه القضيه ديال السبيسياليتي، الاشكاليه اللي طرح الدكتور زديره قبيله ديال لا فورماسيون كونتينيو. اخوان، حنا جينا اجتهدنا على مستوى القانون الهيئه وقلنا الله يجازيكم بخير، هذا السوق هذا المارشي ديال لا فورماسيون كونتينيو خصها تدار تنظمها الهيئه بالتنسيق مع الاساتذه، مع التعليم العالي ومع لي سوسيتي سافونت، مع لي كومبوزونت ديال لا بروفيسيون. انطلاقا من ان الجيش الوطني، هذا التصور اللي كان عندي انا، انطلاقا من ان الجيش الوطني تيدير واحد البلان داكسيون ديال لا فورماسيون كونتينيو سنوي، انطلاقا من المقترحات اللي كيقترحوا عليه المجالس الجهويه والنقابات والجمعيات المهنيه، الناس اللي خدامين في لو تيران. وفي ذاك الوقت كيتدار هذاك البلان داكسيون، كيكون واضح سنويا، كيتم فيه لجوء المؤسسات ديال التعليم العالي من اجل التقطيع. ولكن اشنو هو لا سبستانس، شنو هو الماده ديال هذا التكوين المستمر؟ علاش حنا دخلناه هكا؟ ما دخلناش لانه فاكولتاتيف، لا، كنا دخلنا حنا في لا ديليغاسيون انطلاقا من واحد الاقتناع، وهذا الشيء من بعد ما استشرنا مع الناس اللي قدام في الميناء، على اساس انه ما يمكنلياش نتصور ان طبيب الاسنان يقضي 10 سنين في المهنه وما عمرو دار 4 ايام ديال التكوين المستمر في واحد التكنيك. لانها سي اون بروفيسيون اون بلان ميوتاسيون او نيفو دو لا تكنولوجي، au niveau ديال لي زاكت، au niveau de la manière de manœuvrer، au niveau ديال حتى الماتيريال اللي كيتستعمل داخل الكابينه. ولذلك تنقول انه سي اون كومبوزونت دو سيستيم كنديان دروكا. والله سيدي الا حطيتي رجليك باقي في شي مهنه، الا دوزتي عامين بلا ما دير لو سيسيون دو فورماسيون كونتينيو، يصيفط لك يقول لك ودي فلان في بارتي الكونتر روندي ما عطيتيش يجي يسد لك. علاش؟ لان ما يمكنلكش تداوي مواطن بلا تكنيك ديال 1990 اللي قريتي وانت في 2012 tu peux pas. ولذلك انا كنعرف هذه القضيه التكوين المستمر حنا انطلقنا منها واحد المنطلق بسيط جدا. واسمح لي يا دكتور سديره هذه النقطه بغيت نزيد واحد جملتين، هو ان التكوين المستمر هو واحد الاداه اللي كنجعل المهنه كتطور، وكنتطور حتى في لي كاباسيتي انتيليكتويال لي بروفيسيونيل لي تكنيك ديالي انا، وفي ذاك الوقت كنامن هذاك لا كاليتي دو بريستاسيون، ديك الجوده ديال الخدمه اللي كيقدم طبيب الاسنان للمواطن. وهذه القضيه هذه كونوا على يقين انه الان اللي استفدت منكم ومن الكلام اللي قدم به سديره دوك المحاور على ان القضيه لا فورماسيون كونتينيو خصنا نتفقوا في هذا القانون اللي بغينا نصاوبوا ديال مساواه المهنه، خصها تولي اون اوبليغاسيون على لا شارج دو شاك ميدسان دونتيست، une obligation à l'ordre d'organiser les sessions de formation continue avec tous les partenaires intéressés. هذه استبدا بغيت رضا سجل هذه النقطه هذه لانه خصنا ناخذها بعين الاعتبار. النقطه الاخرى هو النقطه الثالثه من غير لا سبيسياليتي ولا فورماسيون كونتينيو، هو القضيه لي كومبورتمون ديال لي ميدسان دونتيست avec les clients avec ses clients. هذا مشكل فين خصو يتفك، مشكل خصو يتفك في لو كود دو لا ديونتولوجي. الاخوان اجتهدوا وداروا جابوا لنا باقي كنتذكر اعتقد في 2002 ولا 2003 جابوا لنا ان دوكيمون ديال لو كود ديونتولوجي وخرجناه مرسوم وطبق. تبين لي الان 99 تبين لي الان بان خصو يتعاود، خصو يتعاود لان وقعت دي ميوتاسيون بروفوند في جميع المجالات اللي خص هذاك المدونه خصها تتعاود، وخص اللجنه خص الهيئه هذه مسؤوليتكم ماشي مسؤوليتنا حنا.
في الرئيس المجلس الوطني في اقرب وقت يقعد مع رؤساء المجالس الجهويه ويشكلوا لجنه لمراجعه المدونه ديال الاداب المهنيه، وحنا مستعدين في اسرع وقت باش نفكوا. علاش؟ لان المصدر ديال الشكايات اللي كتتعرض على القضاء واللي كتعرض على الهيئه وعلى المجالس الجهويه والغوات اللي كيوقع، السبب ديالو هو يدخلوا كوم موديول في لا فورماسيون كونتيني اللي الناس يعرفوا التزاماتهم. بعض الاحيان كيكون طبيب الاسنان مسكين دار المجهود ديالو اكثر من الطاقه ديالو، ولكن بحسن نيه حتى تيلقى راسو بانه الى فيولي كيلكو غير. لو كون درنا ليه حنا واحد والتقل ولا تقول لهم تابع هذه تابع هذه تابع هذه، غادي يكون عندنا واحد التامين، واحد لاسيورونس كاليتي اللي خدام فيها. وهنا هذه قضيه لاسيورونس كاليتي بغيت نفتحها واحد القوس لان بقات واحده عندي من بعد ما كملنا هذاك المهمه ديالنا في اللجنه الخاصه. بقات عندي 3 ديال النقاط ارجوكم كهيئه وكنقابه بدون مزايدات تيخص بكيفيه عاجله تتفهم. الاولى هي القضيه ديال لا ريسبونسابيلتي سيفيل، لا سوسكريبسيون دو بوليس اسيورونس كوليجيال، لان القوه في الجماعه. اللي كيمشي كل واحد راه لا كومباني داسيورونس كدير ليه واحد، ولكن ملي كتمشي تقول له تيبيت انا اون ريسبونسابيلتي سيفيل لواحد لا توتاليتي ديال 3500 طفل السنه، كطيح بواحد داكشي قريب، ولكن في الوقت نتوما كتكمل. هذه الاولى. النقطه الثانيه اللي اساسيه هي اللي جات في الكلام ديال الاستاذ قبيله اللي كتعلق بقضيه لا كونفيرتور سوسيال. انا مشكلتي في لا كونفيرتور سوسيال جوج الحاجات. الاولى هي قضيه التقاعد ديال الاطباء الاسنان، والقضيه الثانيه هي لاسيورونس مالادي. حنا الان داخلين في مفاوضات الكيفيه غير رسميه على اساس ادراج هذا الشيء الكليه الحره باش نشوفوا شكون هي الهيئه اللي يمكن لها تقوم بالتدبير ديالها. تنقول ما تسجلش عليها مادام ندير، تنقول ربما علاش ماشي سال اساسي، علاش ما تقبضليش الباكيج كله؟ وهذا سيتو كريم ديال لا سوسيتي اللي يمكن يتعطاهم يستافدوا من نفس الخدمات اللي كذا. كيفاش كنعقل ان اجير، انا تنتكلم دابا كمواطن الله يجازيكم بخير، كيفاش يعقل ان اجير عندي عنده السي اس اس وتيتخلص بالسميتو ديالو كيتخلص لاسورانس وعنده التقاعد ديالو، وانا اللي المعلم ديالو انا اللي كذا كنخلص ليه كومباريون. تيبان لي خصنا نفكروا كيفيه جبتي هذا الشيء خصنا الاختبار الكبيره والكتابات الزايده مع الجنوبيه. هذا الشيء خصو قرارات عمليه مباشره وعاجله، لان الهم الكبير راس ديال راه عارف هذا الشيء معنا في الوقيته باش كنا كنسيروا الهيئه. كانت المعضله الكبرى اننا كنديروا دي انترفونسيون، وبقات في الحاله ديال السيد اللي وقع عليه الاكسيده هو ولادو في الطريق ديال طنجه العرايش، واللي لقينا راسنا عاجزين على باش نديروا اون بريزون شارج، ولينا كنديروا لابيل لا جينيروزيتي بوبليك بور لا بروندر لا بريزون شارج ديال ان كوليك. وهذه القضيه ماشي معقوله اطلاقا. السبب فيها انا ماشي ندخل في الاسباب اللي حالته اللي عرقلاتنا على باش نصاوبوا اون اسيورونس كومبليمونتير في الوقت اللي كنا كنجزوا اون اسيورونس. ووقعت عراقيل من بعض الاطباء الاسنان، ما بغيتش ندخل في هذه المتاهات، ولكن بقى الحزن شديد في قلبي لانه ما فلحناش هذاك الوقت باش نديروا اون اسيورونس في هذه المكان. وهذه راه هي النقطه الاساسيه اللي كتعلق بالطبيب ديال الاسنان فيما يتعلق بوضعيته الاجتماعيه. اخيرا 4 الكلمات غادي نقول يمكن نوقف. لا قول لي كان نوقف لان عندي انا دابا عندك كل كلمه ب4 ساعات. الكلمات في القضيه ديال قانون مزاوله المهن، اعتقد ان الخطه اللي قال الدكتور سديره قبيله في المحاور ديال هذا النقاش فيما يتعلق اولا لي كونديسيون ديكزارسيس ولا كيستيون ديال ستاج، فيما يتعلق بلا فورم ديكزارسيس cabinet individuellement, cabinet avec des associés, clinique centre, la forme associative, les parts, هاد لا فورم. حنا عندنا مقترحات وعندنا اجتهادات فيها.
ثلاثه القضيه ديال لوبليغاسيون دو لا فورماسيون اللي قلنا لا ريغلومونطاسيون ديال لا ليست دي سبيسياليتي كي دوت اتر établie sur proposition de l'ordre pour les réglementer. Cinquième, سمعت استفدت اليوم لا كيستيون فوندامونتال دي رومبلاسمون كون فال سوليسيوني كاين بزاف زعما حلول كاينه ماشي ما كاينش. خصنا غير انا ما كنبغيش يعني انا كاداري ما كنبغيش نتخذوا حنا القرار بدون المهنيه. انا عندي الغرض الا خرجنا واحد النص ولا مشروع واحد النص يكون قابل للتطبيق بحال كي درنا في القانون التهيئه. درنا دي سيونس دوديسيون صنتنا للناس كونا اون بتيت كوميسيون حطت النص جبناها لي بروفيسيونيل دروكا غادي قابل الطريق ديالها. نفس الامر اخيرا جمله اخيره في لا غولاسيون بين المهنه وبين لي كونترول كي دوت افيكتوي لو رول ديال لوردر فيما يتعلق بالكونترول ديال البروفيسيون نزيدو نعملوها. هاد 7 ولا 8 ديال المحاور اللي هما الجوهر ديال الماده ديال القانون ديال ممارسه المهنه. انا ما كرهتش باش الاخوان المسؤولين في الهيئه يعطيونا اون بليدويي دي شوا ماشي الشغل ديال الدونتيست ماشي واحد يكتب النصوص هذا الشغل ديالنا حنا كيف بدا ماشي شغلي انا باش ندير لاكت ميديكال ولكن باش نستاجر مع المهنيين عطيني لي زوبسيون ولي شوا. ستاج قول لي واش بغيتي ستاج نديروه ندخلوه في الكورسوس ديال الفورماسيون او لا او دولا. جاوبني انا ماشي تنوضع السياسه انا كنكتب القانون ولكن قول لي واش هذاك الستاج يكفي فيه شهر 6 شهور عام اخدم بعين الاعتبار هادو اللي كيتكونوا دروك. ملي تجي القضيه ديال السبيسياليتي لا ميم لوجيك واش سي اون افير ا ريغلي او نيفو دو لوردر ولا تدخل السلطات العموميه. اشنا هما لي فاريونت اللي كتقترحوا. ولذلك انا كنطلب من الاخوان ديال الهيئه يديروا اون سيري داتولي على كل القطع وكنجيو كنذكروا على لي كونتور ديالها كنقولوا ها هي الاختيارات واشنو الاختيار اللي كيبان لكم نتوما قصوا وعطيونا ان دوكيومون اللي فيه هاد لي شوا. تيمكن لنا حنا نوجدوا مع الاخوان في وزاره الصحه ان بروجي ونقدموه لكم واراو نذكروا ديك الساعه على اشنا هو سميتو. الله يكثر خيركم. انا الان باسم الاخوان ديال الاداره باسم الدوله بغيت مقترحات عمليه في هذا القضاء وما محتاجينش باش ندخلوا في النقاشات العامه. سيروا معايا مباشره. راه القانون ديال مراجعه مزاوله المهنه سجلناه مع الاخوان ديال وزاره الصحه في المخطط التشريعي ديال هذا الحكم ولذلك دوزوا معايا لاكسيون وشكرا.